دي مكنة لحام اهيت، ناشونال 500 امبير. 500 امبير اهيت، مكنة كبيرة جدا وجديدة وقديمة. اي سي، اي ار سي، يعني ارب ريبوبليك اوف تشاينا، يعني هي صيني بس صيني من اللي هو بقى القديم، ناشونال. فهي جايه الوقت اللعبه الفنيه بتسخن، بس هفكها دلوقتي ونبدا نبص عليها من جوه.